يتما السلام عليكم. تمنيخ ان شاء الله يلقى كيف نيو مليح نهارا هذيك الساعدين بوقاديو توريد بوقاديو ندي تاسن دي قطوحين قناة 16 مغوكا تزدي صفحة تصفهم ديك دي الطريقة نص. بسم الله غاري ازين كيلو الساعدين على حسب شحال راكم السياد خدك صغاس عقاني غادا خير ونيخ سنانن نين تحب انت الشات غاري واقع ماني تقدر حرا يصير حرا يخضر حرا زكوا غاش مرار غاري تخي الزوت تقص شويه نجمرح شويه نفرفر سافين داثوزا شويه وراق موسى نيخ وراق الغار غاري شويه ليمون مسير عاود مروغه كنتي تجي شقنت الليمون نورمال خاصك نتشا غاري جون ركاس نزجت حارشت ركاس موتين نزجت حارشت. بسم الله نكخذ ندي كوكوت تسنت صبحان بريا مان وستكنت هو مان تسنت صبحان الطاس تسنت جمان تسنت الشنين تكنت كغروم دي الساندويتش خاطي تكنت الشرادانيخ تسدي صباح الطاس يزريخ الطريقيات عجبايه غير كيخت فايت تصبحان تناسي كيش انت تشاركه صافي غتخي يسرمانين نساس خامين دي كوكوت مرا خصنتو ستكسنت بوسنانن وستكسنت شا وستكسنت بوغصو دير وسط تصنت نتا مني نشي عجبايا سنكس خاسنان باش متري تنامو صغرو ملي خنتشي تنتك دي باكيطامو دي الساندويتش وتكير بوس فرورو يتن يو سين تصبحنا الطاس حيت نشد جنغاري كود فركس خدن في السين السياد خدن عادي ندكيخ غاريش تخي الزوت تقص او سندني شانا من الطاجين ماغوكا مرات وارن تيقدو حيني الطاجين ماغوكاش نتي دمرخ من بعد غاسك خيش نترثن تسافين داثين تيقستيني دا يسير فرفرين تشنا الصباح وتجيبو تيقستو الداريشة ليج نتنايني رثن تحبان تي الشاث جتي الشاثينا قد غالي تقشا دي كذفر تكسختي تسوسي ختايا شوية الليمون ني مسير ناخذ الليمون معقد ولا مش تسقان السيناخ شويه نجمرح دروست كيخ دروست نجمرح باش يتفندي متجحن شويه نشحرا نتحبوشت توانا ترحرا ميني كتاح شويه وراق الغار نيخ الوراق موسى نيخ هاي غزي شويه غازين شكاس ازين ركاس نقدو حتين صافي ركاس واش سقان ركاس نواتاي يجن 90 غرام نيخ 100 غرام نزجت حارجت حتى خاصك كنامين شنج ماشي تكشنج الطاس شويت توارنت ميواي السنبوز شتني تغيما مره يعني هني تغيما نجمان نقص خيلو غاز تاسخ نخاس حتى تيري كوماسا تصفى على مي كي ريحتي سرمان وانس خصي غاسن 10 مينوت 10 مينوت كي ريحتي سرمان وانس نخصا في روان هاكاش نتا سويت ما يتماكي ندير الطبسين برز شتني وذا يتعجب شا نضغط كني وزما تسيسن منو يتعجب شتنا تسيسنا تشاكي سرماني خاطيك تورين تخو غروم مازال سي طاختيني يا غرومي كي سرمانيخ يتاس تصبح الطاس كوم الصباح فاي تصبح الطاس بسم الله نقد شبخ جمان صبحنا الطاس حسن زي متري حسن تري وان كفاراني خقران عجبنا يا امين يصبحنا الطاس زستاني نتا حاجه نغنيت زي رعطاي غاكا نيخ زي لي زيبيس ني خاني تسمي تخسنت نشكي ختنا زو خدا يدفنا نقدو حين يسرمان الطاجين ماروكا وسينا يتصبح نتمنى ان شاء الله يتماسو ثم هذاكم داسنا مشي يدوسين هذاكم حجبن وسينا يتصبحان صافي زوق خدنا مين السوريقيني نرغار حيت غاري الشجاط نصدا قطاري ديال تيغاس غاثوات تعجبايي بلوس ذا سبحان الطاس شجاح الغار باش تكنت اتوما مواتايا تشانتني خدتك انت بين كي سرماني خدتك انت الحوايج هاكاش انت سرمانايينا فوندنيش انا موقباني يسرمان الطاجين نيتني وندي كوكوت وسينا سبحان الطاس هاكاش انت تعجيب ناين شي سرمانين ايوا صافقوا في خلاغوسات الناس اني غاسا كيش انت تشاركي خايت ما سويت ماكم تشاركي خنومي تعجباتني قنيت لا يومنا تقمي سرمان الطريق بيو حسن امينه وانا نتسمو مني حسن زمرا تشمت نتقدو حتى خفقنا يدامين سيرو خصنا نسخبط قدو حتى تكخي سرمانين وني ثمين يبو قضيو دي كوكوت ياس نتصبحنا الطاس اي ثما سويت مات مني ان شاء الله داكم يعجب مرحبا بكم غوصات التريفيه مري عجبكم واتيتم شا جمي كومونتير
اي بارطاجي فيديوهات نوخ الاصدقاء ومعافاكم قاع فاميليا نوم. اتمنى ان شاء الله ذاكم يعجب. هذاكم بيني خاط ورطنوني ان شاء الله يثمس ويثما بسلامه.